فراز انتروجاتيف. احنا اتكلمنا في فيديو قبل كده عن التيب دي فراز، واتفقنا ان الفراز انتروجاتيف اللي هي كيستيون. ازاي بعمل كيستيون؟ انا هقول النهارده دو فاسون، او مش دو فاسون لكن دو لوسون، وجواهم هنعرف ازاي فراز انتروجاتيف نعملها. بريمير ما ممكن يجيب لي فراز عاديه ديكلاراتيف ويقول لي في فراز كومونس بار اسكو، او بوز ان كيستيون، انفيرسيون، تو سا. احنا عندنا بالفراز ديكلاراتيف دي ممكن نعمل تروا فاسون دو فراز انتروجاتيف. بريميرمون في اون انفيرسيون. يعني ايه انفيرسيون؟ يعني اشقلب، اجيب الفيرب الاول وبعدين السوجي. فبدل تو ام لو شوكولا، ام تو لو شوكولا، بوان دانتروجاسيون على فان. دي فاسون. الفاسون التانية ان انا بجيب اسكو او ديبي دو لا فراز وبكتب الفراز زي ما هي، ما فيهاش اي شونجمون، وعلى فان بوان دانتروجاسيون. Est-ce que tu aimes le chocolat? Point d'interrogation. Troisième façon, هي أسهل façon, par l'intonation. يعني إيه intonation؟ يعني بكتب الفراز comme il est و à la fin point d'interrogation. Tu aimes le chocolat? Donc, les trois façons pour faire une phrase interrogative. في بقى المو interrogatif. Ou pour savoir le lieu. Où vas-tu? رايح فين؟ بسأل عن اليو. كون pour savoir le moment، امتى، الوقت، لو تون. كون بارتيفو. كومون مود، والمقصود بمود يعني المانيير. ممكن تيجي معنا كومون تو تابيل، كومون تيل سابيل، تو سا. ممكن أسأل بكومون مانيير، يعني مثلا il marche lentement، بيمشي ببطء، فبسأل بكومون. Pourquoi؟ يعني ليه؟ لماذا؟ والإجابة في الأغلب بيكون فيها car أو parce. Pourquoi tu viens؟ أو pourquoi viens-tu؟ Combien؟ quantité، أسأل عن الكمية. Combien ça coûte؟ Combien veux-tu؟ Combien tu veux؟ Qui؟ لسه قايلينها من شوية في الفيديو اللي فات. مين؟ بسأل عن السوجي. كو أو كوا، بسأل عن الأوبجي، عن الشيء. كيسكو فو ستودي، بتذاكر إيه؟ و بوركوا قلناها فوق إنها للسبب أو كوز البيت السبب. شوفوا لي مو زي انتروجاتيف، بيجي كيسيون زي ممكن يجيب لي الإجابة ويقول لي شوازي مو انتروجاتيف، أو إن أنا أعمل كيسيون للإجابة اللي عندي. طبعا ما دام أنا عارفة الإجابة محطوط فيها ايه الانفورماسيون اللي موجوده فيها، اقدر اختار المو انتروجاتيف المناسب. يعني لو فيها بلاس مكان او، لو فيها وقت كون، لو فيها كميه كومبين، وهكذا. لو برضو اللي متابع الفيديو هيعرف ان احنا بدأنا اول رجل في الفيمينا، النهارده هناخد لرست دي رجل. Le nom qui termine par er on le transforme en er. يعني جاجوت accent grave e comme épicier épicière, boulanger, boulangère, pâtissier, pâtissière, etc. Certains noms doublent la consonne finale avant le E. يعني ايه double la consonne finale؟ يعني بعمل double لآخر lettre موجود E. زي chien, chienne. J'écris le N une autre fois E. Chat, chat. J'écris le T une autre fois E. Chat. Certains noms terminent par E, on le transforme en S, زي maître maîtresse. Le nom termine par R, on le transforme en Eus, زي chanteur. J'enlève le R, j'écris Eus. Chanteur, chanteuse. Il y a des noms qui terminent par IF, on le transforme en IVE. IF, IVE. Sportif, sportive. Actif, active. طبعا ممكن نلاقي حاجات ترمين بار او او ار وما بتبقاش اوز، في حاجات ترمين بار او ما بتبقاش اس. دايما بنقول ان كل قاعده ليها شواذ، الرجل ممكن يطلع منها اكسبسيون ورجل ايريجولييه وكل الحاجات دي، لكن انا بتكلم عن الرجل جنرال.